عندما تمتزج الموهبة مع الحرية، مع حب الحياة والقدرة على الإبهار، مع عنصر المفاجأة والثقة بالنفس، إنه الحب من النظرة الأولى. أكيد بتشبه علي. هو حضرتك متجوز؟ نمرتك زي ما هي. مش عارفة المفروض أندم ولا لأ. أنا أصلاً مش عايزة أندم أبداً، ولا على اللي حصل ولا على اللي ما حصلش. بس أنا فعلاً كنت بحبك. وخفيت الحمد لله. لا ما أعرفش خفيت. لا ما أعرفش. جامد قوي. I don't know. ابتدى بالدم، هو اللي يستاهل قلبه يتحرق. أنا سبت كل حاجة عشانك وجيت، نزلت مخصوص عشان أدور أهلي، رحت المباحث ورحت النقابة وعملت مؤتمر صحفي وقلت لهم جوزي اتخطف، والموضوع مش زي ما انتوا فاكرين. احنا مش بنعمل حاجة غلط، احنا مش مراهقين.